اهلا بيكم في فيديو جديد. اتمنى يا رب تكونوا بخير. يا ترى ايه الاسباب اللي تخلي الزغلول بعد ما يطلع من البيضه يموت؟ ممكن يقعد يوم 2 3، ممكن حتى يقعد اسبوع، وبعد كده بتفاجئ ان الزغاليل بتموت منك واحد ورا التاني. اكيد في اسباب، واكيد الاسباب ديت ليها علاج زي ما اتعودنا في القناه عندنا، وهو ده موضوع الفيديو بتاع النهارده. ايه الاسباب اللي تخلي الزغلول يموت بعد الفأس؟ عشان نقدر نتفاداها في معلومات كتير هتتقال في الفيديو ده خصوصا للمبتدئين. تابع معايا الفيديو لاخره عشان تستفاد. يلا بينا نبدا. زي ما عرفنا في المقدمة في الفيديو هنتكلم عن أسباب موت الزغاليل بعد الفأس. دايما زي ما قلنا المبتدئ بيتفاجئ بالموضوع دوت، وغالبا أول ما بيحصل معاه الموضوع ده بيقعد يدور على الأسباب إيه وإيه هي النتائج اللي أدت لموت الزغاليل. طبعا أول حاجة لازم يكون عارفها المبتدئ في تربية طيور الزينة هو إن العش ليه عوامل كتير جدا. يعني صغر حجم العش، كل ما العش كان صغير كل ما كان ضيق كل ما كان الزغاليل هتتخنق فيه اكتر. طبعا ممكن الاهالي تدوس على الزغاليل خصوصا لو المكان ضيق زي ما قلنا. العصفور مش هياخد راحته في التأكيل، مش هيعرف يأكل كويس، فطبعا هيكون مشكلة الضيق بتاع العش. دي اول نقطة. النقطة التانية ودي برضو مهمة هي عدم نظافة العش. انت سايب العش بقاله فترة كبيرة قوي ما نظفتوش، وده طبعا بيأثر بالسلب لان ممكن يظهر حشرات، ممكن يظهر فاش. طبعا النظافة مهمة جدا، دايما الجزء ده يكون نضيف. الجزء بتاع العش نفسه اللي هو الدرج لازم يتنضف على الأقل كل أسبوع أو 10 أيام، وتغير النشارة اللي جواه، لان النشارة دي لها عامل كبير جدا في امتصاص الفضلات بتاعة الطيور. فطبعا لو انت ما بتنضفش هتلاقي الفضلات ديت ابتدت تتراكم، تلزق في رجل العصفور، تسبب للعصفور امراض بعد كده وبكتيريا، ويبتدي يموت منك. فيبقى العش نجيبه كبير، وفي نفس الوقت تجيبه مناسب للعصفور اللي عندك، وبرضه تهتم بنظافته اهتمام كبير. يبقى زي ما قلنا اول حاجة صغر حجم العش بيكون سبب من اسباب موت الزغاليل، وعدم نظافة العش بيكون برضو سبب من اسباب موت الزغاليل. طبعا لما هتنظف العش يبقى لازم تنظف القفص، فالنظافة بوجه عام مهمة، وكل فيديو بنأكد على النظافة عند طيور الزينة من الحاجات المهمة جدا. طيب السبب الثالث اللي معانا هو انت السبب فيه ايه؟ هو انك تفتح العش بصورة مستمرة. دايما بتفتح العش مفاجئ، يعني تيجي تقوم تك فاتح العش وقافل. الخضة اللي العصفورة بتتخضها دي ممكن تطلع تجري من الخضة تدوس على زغلول، وهو طبعا لسه حتة لحمة صغيرة ما يستحملش طبعا فبيموت. لكن المفروض قبل ما تفتح العش تعمل كده، تدي خبطتين بتهيأ للعصفورة اللي انت هتفتح علشان ما تتفزعش او ما تتخضش. بالراحة خالص وبتفتح وبتشوف انت عايز تعمل ايه. لكن الفتح عمال على بطال كل شوية وبدون سبب من الاسباب طبعا بتاعت ازعاج الطيور بوجه عام، وطبعا هتأدي لموت الزغاليل لان انت بتفزع العصفورة فبتتحرك من غير ما تشوف هي بتعمل ايه، فطبعا بتقوم خبطة بدون قصد في الزغاليل وبتموتها. يبقى دوت السبب الثالث. طيب السبب الرابع خوف او قلق الطيور من حاجة هم شايفينها، سواء بقى هم خايفين منك او سواء هم خايفين من قوارض شايفينها زي الفئران او زي الجوارح، صقر، بومة. طبعا الحاجات ديت كلها لو العصفورة شافتها بتبقى قلقانة جدا وبتخاف حتى تخش تأكل الزغاليل، فدي من اسباب برضو موت الزغاليل. سبب رقم 5 وده من الاسباب الشائعة جدا واللي دايما بتكون بتواجه المربي خصوصا المبتدئ في تربية طيور الزينة. سبب رقم 5 هو ان يكون الجوز اللي عندك لسه اول شغل ليه، يعني اول مرة النتاية تبيض
واول مرة يطلعوا زغاليل سواء للذكر او للانثى، بيكون اول عش ليهم. دايما في اول عش دوت بتبتدي تظهر قلة خبرة الاهالي، خبرة عندهم قليلة خصوصا في التأكيل. فممكن البيضة بعد ما تفقس تلاقي العصفورة مخضوضة مش عارفة تعمل ايه، بتبص على الزغلول، ممكن تبقى خايفة عليه بس مش عارفة تأكله، ممكن تبقى قلقانة منه، يعني تلاقيها متوترة ومش عارفة هتعمل ايه، ويبتدي الزغاليل تموت واحد قدام التاني قدام عينيك. طبعا في الحل دوت او في المشكلة ديت اول ما بتقابلنا، الحل بيكون ان انت دايما تتدخل باكل طري، تقدم اكل طري زي طبعا البيض بالبقسماط، زي القمح المنقوع، الحلبة المستنبتة، تبتدي تدعمها باكل طري، لان الاكل الطري هيسهل على النتاية ان هي تاكل وتخش تاكل الزغاليل، على عكس الحبوب طبعا لما تقعد تاكل منها وتقشر وتستنى لما تتهدم في حصيلتها شوية وتبتدي تخش تأكل الزغاليل، طبعا بتاخد وقت وبيكون بالنسبة لها الموضوع مرهق جدا. لكن لو قدمت أكل طري هتلاقي العصفورة ابتدت تأكل الزغاليل. وطبعا لو المشكلة دي واجهتنا في أول عش، طبعا بنستنى عش تاني، وبتلاقي في العش التاني غالبا المشكلة بتتحل وبتبتدي تأكل الطيور، مفيش مشاكل. السبب اللي معانا بعد كده من اسباب موت الزغاليل هو ان الاهالي ممكن تكون مصابة ببكتيريا او بفيروس، ممكن يكون مثلا عندها سالمونيلا وما تظهرش على الاهالي، لان طبعا مناعتهم بيكون قوية، بيكونوا طبعا فروخ كبيرة، ف طيور كبيرة يعني، فطبعا مناعتهم بتكون قوية ما بتظهرش عليهم، ولكن بتظهر على الزغاليل بتاعتهم. وطبعا لان الزغاليل مناعتها ضعيفة بتلاقي يوم او يومين والزغلول ابتدى يموت، بالرغم من ان تقول دايما يقولوا ايه الاهالي كانت مأكلاهم والزغلول ما كانش فيه اي مشكلة وفجأة لقيته مات. طبعا بيكون مولود بالسالمونيلا او مولود ببكتيريا معينة او بمرض معين، وفي الحالة ديت الناس طبعا بتطهر قبل الفأس وبعد الفأس على طول، وهنبقى نعمل لكم موضوع خاص بازاي تطهر طيور. سبب برضو من ضمن الاسباب اللي بيعملها المبتدئ وبيقع فيها المبتدئ وبتأدي لموت الزغاليل هي انك بتقدم خضروات بكثرة في اول اسبوع او 5 ايام من الفأس. طبعا في خضروات كترها بيعمل اسهال زي مثلا الخس والخيار والكلام دوت، لو انت قدمت بصورة متواصلة وبكميات كبيرة خضار زي الخيار مثلا او الخس زي ما قلنا، طبعا الخضروات ديت في اول كام يوم من الفأس ممكن تعمل اسهال للزغاليل، وطبعا ممكن ما يستحملوش ويموتوا. التغير المفاجئ برضو في الجو ممكن يؤدي لموت الزغاليل، خصوصا زي ما قلنا لو الانثى خبرتها لسه قليلة في التحضين، ما بتعرفش تدفي العصفور كويس وما بتعرفش تأكله، فطبعا التغير المفاجئ في الجو برضو ممكن يؤدي لموت الزغاليل. يبقى زي ما عرفنا في الفيديو دوت ان في اسباب لموت الزغاليل وعرفنا ايه هي. طبعا انصحك ان انت تهتم بالنظافة، انصحك ان انت تقدم بيض بالبقسماط 2 أو 3 مرات يوميا طول ما في زغاليل عندك، وطبعا القمح المنقوع والحلبة المستنبتة من الحاجات برضو اللي تعتبر من الاكل الطري، خصوصا البيض بالبقسماط بيساعد الطيور جدا على التأكيل، وما بترهقش الذكر والنتاية اللي عندك في تأكيل الزغاليل، لان بيكون الاكل طاري عليهم. فدي من الحاجات اللي نقدر نعتمد عليها. اول ما تلاقي البيض ابتدى يفقس عندك، البيض بالبقسماط تقدمه مثلا يوم ويوم لا، او القمح المنقوع يوم ويوم لا، دي من الحاجات اللي نقدر نعتمد عليها، وهتلاقي فرق شاسع جدا. هتلاقي الزغاليل ابتدت عندك تعيش، وهتلاقي مفيش مشاكل ابتدت تظهر، وهتلاقي الدنيا حلوة بإذن الله. في نهاية الفيديو أتمنى يا رب أكون قدمت لك معلومة مفيدة. يا ريت ما تنسناش في اللايك والاشتراك عشان نكبر وهنكبر بيكم بإذن الله.